السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو اللي بغيت ان شاء الله نتقاسم معكم طريقتي في تحضير واحد السيرو زوين بزاف باش كنعالجوا السعال او الكحه عند الاطفال الصغار. بما انني عندي طفل صغير جيت نحضر له هذا السيرو، قلت علاش لا نتقاسم معكم تجربتي في تحضيره ان شاء الله بمكون سهل وبسيط وموجود في كل بيت. اذا ما غاديش تحتاجوا ان شاء الله شي حاجه باش تحضروه، وزوين بزاف دائما كنحضروا لطفلي ان شاء الله ينفعكم حتى نتوما كيف نفعني انا. اذا نبداو على بركه الله، نوريكم المكونات وكيفاش كنحضروا كيفاش كنحتفظ به. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناه باش تدعموني ان شاء الله، وخليوا لي لايك والتعاليق ديالكم. اذا المكون اللي غادي نحتاجو على بركه الله هو اللفت. غادي ناخذوا هذا اللفت اللي كيكون داير بحال هكذا، اللي فيه شويه الفيولي من الفوق، ولا ممكن تستعملوا حتى داك اللفت الابيض اللي كيكون طويل اللي كنديروا في كسكسو. ناخذوه نقشروه كيف كتشوفوا معايا، غسلتها وقشرتها. من بعد ما غادي نقشرها غادي نحكها في الحكاكه الرقيقه، الحكاكه الرقيقه باش يخرج هذاك الماء اللي فيها. من بعد غادي نديرها في شي اناء ديال الزاج، وغنزيد عليها كيف كتشوفوا معايا معلقه صغيره ديال السكر. ممكن تستعملوا سكر كلاصي ولا سنيده، ومن الافضل الا كان عندكم العسل تعوضوه به وتسدوا هاد القرعه وتحتفظوا بها واحد شويه حتى يطلق مزيان هذاك الماء ديالو. انا احتفظت به كيف كتشوفوا معايا، خليتوها 3 سوايع، ممكن تخليوه الوقت اللي بغيتو. من بعد كناخذوا صفايه وكنصفيوه باش كينزل لينا غير داك الماء لتحت، هو اللي غادي يكون ان شاء الله السيرو المعالج اللي غادي نشربوه لوليداتنا الصغار. كيف كتشوفوا حتى كنصفيوه مزيان مزيان كيخرج داك السيرو ولا داك السائل كامل. وهذا هو السيرو اللي غادي نحتفظوا به. نعطيو للطفل منه 2 ملاعق الى 3 في اليوم. رائع جدا عن تجربه شخصيه. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش كالعاده الاشتراك بالقناه والاعجاب. تلاقاو في فيديو اخر.